ألوان فرح. أهلا بكم أصدقائي وصديقاتي الأعزاء. في هذا الدرس سنصنع سلحفاة من الحجر، ولكن أولاً ادعمونا بالضغط على زر الاشتراك أو سبسكرايب لنستطيع أن نوفر المزيد من الدروس لكم. هذه هي الأدوات التي ستحتاجون إليها: ورقة صفراء اللون ويستحسن أن تكون سميكة قليلاً، ألوان التمبرا أو الأكريليك باللون الأزرق والأبيض والأخضر والأصفر، فرشاة الرسم، كوب من الماء لتنظيف الفرشاة، حجر مستدير ومسطح، وأحجار أخرى صغيرة تناسب شكل رأس وذيل وأرجل السلحفاة، مسدس الغراء الساخن، طبق لنضع الألوان أو الطلاء عليها، نحضر اللون الأزرق والأبيض على الطبق، ونبدأ بتلوين الورقة الصفراء من الزاوية باللون الأزرق الذي يرمز إلى البحر. نستخدم نمط مموج، ونزيد اللون الأبيض مع الأزرق بكميات صغيرة. اللون الأبيض يرمز إلى زبد البحر. نزيد اللون الأبيض حتى نصل إلى منتصف الورقة. نضع الورقة جانباً لتجف، ونبدأ بتلوين الأحجار بالطلاء الأبيض أولاً لنوحد لون الأحجار وتسهل عملية تلوينهم بالألوان التي نريدها. نترك الأحجار ليجفوا، وبإمكانكم تلوين الحجر بطبقة أخرى من اللون الأبيض إن أردتم. الآن نخلط اللون الأصفر مع الأخضر ونلون الأحجار جميعهم ونتركهم ليجفوا. قررت أن أخلط اللون الأزرق مع الأخضر لأرسم مستطيلات على ظهر السلحفاة باستخدام فرشاة صغيرة. بإمكانكم رسم النمط الذي يحلو لكم. بعد أن تجف الأحجار نحضر مسدس الغراء الساخن لنلصق الأحجار ليكونوا أجزاء جسم السلحفاة. احذروا من حرارة مسدس الغراء عند استخدامه وخاصة عند حضور الأطفال. باستخدام قلم حبر دائم سأرسم ملامح وجه السلحفاة، العينين ونقطتين للمنخار، وسأزيد تفاصيل أخرى على ظهره. وأخيراً هيا لنلعب مع السلحفاة على شاطئ البحر. أتمنى أن تكونوا قد استمتعتم معنا في هذا الفيديو. شاركونا إبداعاتكم المستوحاة من دروسنا في صفحتنا على الفيسبوك، ولا تنسوا أن تضغطوا على زر الاشتراك أو سبسكرايب في منتصف الشاشة
وبإمكانكم مشاهدة الدروس المقترحة على الشاشة أيضاً. شكراً لمتابعتكم لنا ونراكم في درسنا القادم. مع السلامة.